عليكم، صباح الخير حبيباتي المغربيات وحبايبي المغاربه. اليوم بغيت نهضر لكم على دي استيس امبيكابل افيكاس 100% كيخدموا لينا. بغيت نهضر على الدات تاعنا، على لو ترانزيت، على بزاف الحوايج. كيفاش نرجعوا كما كان لو بوا تاعنا افون لا غروسيس. انا قبل فاش كنت في الليسي كانت عندي 54 كيلو، دابا جو في 53 كيلو. Et franchement, c'est avec des astuces. Il y a beaucoup d'astuces. J'ai énormément d'astuces. Je ربطت les astuces sur lequel il y a شنو اللي انا فريمون جامعايا. وباش توصل لواحد لاستوس اللي غتجي معاك راه خاصك دوز من بزاف لي زيتاب. انا بارابور لي زاستوس اللي جاو معايا خديت دي كنبداو بلا ديجيستيون باش نحيدو الكرش. راه خاصنا دي انا عارفه بحال دابا سي دي كومبليمون اليمونتير ان فيت. بحال انا كناخذ دي كومبريمي كونتر لي بالونمون tous les mois كندير واحد اون سيمين دو تاع الديتوكس تاع البالونمون اي لي طونسيون ابدومينال، كيحيد فريمون تو سكي اي حاجه كتنفخ المعده. ونتعلموا واخا حنا في هذا الشهر الكريم، واخا حنايا كناكل بزاف المسمن، ناكل بزاف العجائن، بزاف بحال دابا الحريره فيها بزاف الحماص كتنفخ. نتعلموا بحال دابا الا درت شي حاجه فيها العجائن نديرها بالبلي، نديرها بالبلي دو كاليتي بيو. ما نبقاش نعمر بالسميده درتها ندير سميده دو كاليتي. درت الطحين الابيض ندير طحين دو كاليتي. وكاين ميم طحين هنا في فرنسا كاين فارين دو ري، فارين دو بلي. كاين بزاف. خاصنا نبقاو نتعلموا نمشيو لشي حوايج اللي ما تكونش كالوريك وغادي تنفخنا وغتزيد علينا. كاين عاوتاني دي زانفيسيون ديتوكس، فونتر بلا، ديجيستيون. انا كناخذ جوفامين كتجي معايا، وكناخذ عاوتاني جاردان بيو. هما لي دو يسون بيو اون جينيرال، كيتباعوا في لي فارماسي و يسون فريمون امبيكابل. t'as le droit de 3 à 4 infusions par jour. كديريهم في واحد لو فير، كتسخني الماء كتشربيها اون جينيرال قبل ما تاكلي. او ميم طون كتنقص عليك انك تاكلي بكميه كبيره، و او ميم طون ما نبقاش غير كناكل. عاوتاني عندي انايا بحال دابا عندي بيو كونياك. ان فيت فيه بزاف بحال فيه il coupe la faim et فيه glucamanan, complément alimentaire d'extrait de racine de cognac. L'extrait de cognac c'est très important، معروف بالترانزيت وكيحيد وكيليميني اي حاجه عندنا زايده في الدات تاعنا. نتعلموا هادشي. عندنا عاوتاني دي درينور. بحال دابا هذا درينور، هذا c'est un minceur 5 en 1 brûle, draine, élimine en 10 jours. En général هما c'est des traitements تاع 10 jours. كاين هذا، كاين جيرلينيا détox à base de beaucoup de plantes vertes. فيه concentré de 15 plantes, donc c'est pas mal. ديما فاش نبغيو ناخذ شي حاجه ديتوكس ناخذ فيها بزاف لي بلانت. يعني كيكون فيها تي فير، كيكون فيها بزاف. اتون نشوف لي انغريديون. كيكون فيها سيترون، كيكون فيها فوي دو بيسونلي. اوكي فيها بزاف. فيها كيكون فيها الكويفر، فيها سي انكرويابل، فيها بزاف. اون جينيرال ناخدو دي ديتوكس فيهم بزاف لي بلانت فيرت. تكون فيها تي فير، كيكون فيها لا مونت بوافري، لا فونوي، كيكون فيها بزاف الحوايج. داكوغ حنا نتعلمو ناخدو بحال دابا الكينوا، ناخدو لو بلي، ناخدو اي حاجه اباز دو ناتوريل وكتبقى سوفت، كتبقى شي حاجه خفيفه على المعده تاعنا. انا دي فوا كيجيوني دي زانفي، ما نكذبش عليكم، دي زانفي كنبغي بحال دابا دي شيبس دي تروك. كناخذ دي شيبس. نكون عندنا داك التفكير انني نفكر في شي حاجه ناخذها. بحال دابا جاي اونفي دو شيبس، مي غادي نكون ناخذ شيبس اللي ما غاديش يضرني. بحال دابا هادو سي دي كراكرز دو شيبس مي ا باز دو بازيليك، يعني ما فيهاش دو تو دي كالوري. فيها بزاف تاع فيها بحال دابا هنايا فارين دو ري، بازيليك، فلاكون دو بوم دو تير ا 10%. راه ماشي لو سيل كيكون سيل ماران، ما يكونش سيل هذاك
le sucre très très à base اي حاجه كتكون فيها l'huile d'olive فيها يعني نتعلموا ناخذ شي حوايج وفيها البازيليك à 80%. دونك راه خديت دي شيبس مي فيها البازيليك انا جادور لا بازيليك elle parfume en même temps c'est très bien pour le transit. نتعلموا ناخذ شي حوايج اللي غتفيدنا. انا بغيت شيبس ما نمشيش ناخذ شيبس فيه غير الزيت وهذا ونعمر ونبدا ناكل ويدير ليا الحبوب. ناخذ شي حوايج اللي غتفيدني في حياتي. mes journées ils sont très chargées. C'est pour ça des fois ما كنساليش. عندي عاوتاني هذا antioxydant à la grenade et guarana. C'est très très bien. Je fais du sport. Je fais 3 fois عند coach sport de l'association. Ou en même temps, j'arrête pas de bouger, de marcher. Donc je fais du sport au quotidien, on va dire. Ça, c'est très bien pour le sport. Et نتعلموا نستافدوا من بزاف الحوايج. راه عندنا واحد الريبرتوار كبير، يعني نتعلموا نستافدوا من بزاف الحوايج اللي تقدر تفيدنا. بحال دابا انا عندي دي فوا مي شفو يسون كاسون، سي نورمال مع لي غروسيس، مع هذا، مع الستريس، مع الجرا. خديت en fait خديت فورا كابيل cheveux et ongles. هذا سي تري بيان اي فرانشمون سا فونكسيون. يعني ما كيبقاوش تي شفو كاسون، كيبقاو يتزيدوا في الحجم تاعهم. وكتاخذ 3 كومبريمي 6 كومبريمي بار جور، يعني 2 في الماتان، 2 à midi، 2 le soir. نتعلموا هذا pour la zen attitude. نتعلموا ناخذوا des fleurs de bac. Fleurs de bac c'est vraiment magique. Il y a 45 parfums فيهم، وكل بارفان كيعطينا واحد. كاين اللي تاع لا سيرينيتي، كاين تاع انا خديت هذا تاع سي ان كومبليمون اليمونتير ان فيت. عندك تاع ستريس، عندك تاع لابيتي، عندك تاع باش تنعس مزيان في الليل، عندك باش تكون فرحان، عندك باش تكون فريمون دون اون بون امبيونس، كاين تاع ما تبقاش تخمم وتفكر. كاين بزاف يعني نتعلموا. سي اون بيبيت كمسا كدير 2 غوت اب اي 2، كدير 2 غوت. انا خديت فلور دو باك هادي، elle est vraiment magique. وخديت فلور دو باك هادي، mais franchement je vais prendre les 45 parfums. حيت j'adore ça. Je vais faire une étagère هنايا وندير فيها كاع لي ويلي اسونسيال تاع هما فيهم بليزيور بارفان. كاين الويلي اسونسيال تاع كاين بزاف، كاين تاع لا ديتونت، كاين تاع لامونت، كاين تاع لا فيرفين، كاين تاع لا لافونت بعدا كتديستريسي. كاين ميم لي بارفان تاع الدار تاع à base de huile essentielle. نتعلموا فاش غنعس فواحد الفراشي خاص تكون واحد لاتموسفير زين مزيانه غادي نرتاح فيها وما حتى حاجه ما elle va me perturber en fait. Bon j'ai beaucoup d'astuces صراحه، خاصني نعاود عليهم ونعطيكم وقت. دابا غتجي لا تيساف حيت خاصني نمشي نريغولاريزي ما سيتوياسيون، حيت فو فير توجور تحت الوراق، تهز الوراق. خاصني نمشي لورساف، خاصني نمشي لي زامبو، خاصني نمشي لبول امبلوا، حيت جو في ماسكرير دون اون فورماسيون. Et par rapport au tourisme, l'accueil. Mais c'est plusieurs formations en fait. Il faut faire des formations, des petites formations qui durent vraiment 2 mois. Et je régulariser tout ça. البارح لقيت un colis, j'ai commandé. غضحكوا عليا. Mais vraiment. Hello. Il y a quoi dans le colis? Voilà le colis. Là, il est sur les commandes. Voilà, c'est en fait des trucs comme ça. À base, quand je vois, on me attends, il y a vraiment du scotch là. Oh là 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 là, quelque chose qui peut m'ouvrir ça. Il n'y a pas de ciseaux. C'est quoi? Et c'était mon bonheur. Enfin, je dis ça. Tramolier 18 €, mais il y a 16 dedans. Attends, hello. What you for me? Hop là. Oh. Ça ne veut pas s'ouvrir en fait. Voilà. Et en fait, c'est quoi? La confetti.
18 euros la Calfacir, j'ai pris 16, bah c'est 16, 18 euros plus les frais d'envoi, تقام عليا تقريبا 20 euros. Bah c'est ça, في المغرب aussi كيتباعوا 1 euro الواحد 10 دراهم الواحد. خديت plusieurs parfums. Et j'adore la Calfacir, c'est شي حاجة اللي كتبقى naturelle وكتعكري بها. Donc خديت 16 parfums et j'adore ça. المهم انا بغيت نقول لكم نعيشوا زين ونعيشوا مرتاحين مع راسنا. انا اليوم عندي beaucoup de rendez-vous. عندي الدونتيست، عندي خاصني نمشي نشوف بو اون اباري دونتير، خاصني نمشي ابخي بور لي في فاش مشيت عند لوغيل قال لي vous êtes marocain، قلت له قال في راسك لافنيغ سي الماروك، قلت له بصح قال لي دون 15 ans لافنيغ سا سرا المغرب، ما تكونش فرنسا ولا الطاليان اللي كيفكر يقول لك فرنسا الطاليان. فريمون المغرب خاصنا نكونوا مفتخرين براسنا. او بغيت نقول لكم واحد ليستوار مي فريمون الي فريمون كتضحك. واحد المره كنت مشيت للريستورون في لو بور، في لو بور كاين واحد الريستورون و يا بوكو دي ترافو. قلت سي بيزار يا دي ترافو كيبدلوا لوتيلري كلشي سي راه يمكن وريته لكم وشفتوه تما فين كاين لوتيل كبير وكاين دي باتو كاين كيدير دي بيتيت كروازيير. انا فين ما كنت كنمشي نتقدا كيقولوا لي سنة هلالي، كنقول لهم كيقول لي حسن هلالي سي طون فرير، حسن هلالي سي طون فرير، كنقول لهم نو داكوغ ما كيتيقوش. فين ما مشيت هنا كيقول لي حسن هلالي سي طون فرير، قلت سي بيزار نو. في الاخر ولاو كيقول لي حسن هلالي سي طون فرير، حيت كنقول لهم نو كيشوفوا فيا ما بغيتيش تقولي راه خوك. في الاخر وليت كنقول لهم وي وي وي. مشيت نتغديت في ريستورون تاعو مع بناتي، جلست بحال هكا فاش جيت خلصت باغ شيك ويقول لي عطيت للسيرفور، السيرفور مشى انكسي لو شيك. في الاخر جا عندي لو باترون تاع الريستورون قال لي لا فاموس سور. قلت له كومون سا؟ قال لي بزاف كيقولوا لي واش سنة هلالي اختك؟ قلت له بون با وي. قال لي انا راح سنة هلالي راه شريت هنا و جو سوي en train de rénover machin ou je suis quelqu'un de Bordeaux mais جيت هنا جي انفيستي فوالا. قلت داكور. قال با مرحبا بيك وهذا وهذا. نو سي بور بوا. قلت له نو جيت انا وليداتي انا فرحانه بهم نو ميرسي. قال با مرحبا بيك وقت ما بغيتي تجي كنديروا دي كروازيير كنديروا هكا بور لي زونفون سي با مال كنديروا بزاف د الحوايج. قلت له با ايكوت الله يكثر خيرك مي سي ريستي ان تري بون امي باش تقولوا non ça appartient à tout le monde. سنة هلالي حسن هلالي في هذه المدينه كيقولوا بصح كلشي كيقول on est de la même famille خويا. با ربي عطاني خويا في هذه المدينه. mais c'est vraiment rigolo cette histoire. وبغيت نقول لكم على الكورونا فيروس كورونا كوفيد 19. قال لي البارح كيعيط لي الطبيب تاعي كيعيط وي سناء خاصني ضروري نشوفك. قلت له ياك لاباس؟ لا ضروري جا دخل. قلت له وي. قال لي راه كاع لي باسيون، قال لي لا بلوبار تاع لي باسيون تاعي رجع عندهم الكوفيد 19. قال لي وباش لا فاسون غير خرجوا من الكونفينمون رجع ليهم. قال دونك يا اون دوزيام فاك جايه لفرنسا دونك فو فير فريمون غاف ميم فاش تكوني غاده تجيبي ولا تحطي ولادك. انا عارفاك انت بوحدك قايمه بوليداتك بسته بهم تبارك الله دونك ردي البارح غير انت اللي عندهم. قلت له با ايكوت داكور ميرسي. قال نو مي فو فير فريمون اتونسيون. قال انا جو سوي شوكي كيفاش كاع لا بلوبار 80% تاع مي باسيون فيهم الكوفيد رجع ليهم. قال حيت لا بلوبار مشاو خرجوا تعناق وهذا. قال كارد دي ديستانس. انا عارفه كيزيد عليك الناس كتفرحي بالناس وشعبيه ولكن garde tes distances parce que c'est vraiment il y a une vague جايه و je crois رجعوا الكونفينمون فرنسا parce que c'est très dangereux. قلت له با الله يكثر خير. قال با فوالا قال انا je veux pas qu'il t'arrive quelque chose de mal parce que انت اللي قايمه بولادك وولادك عندهم غير انت. دونك نردوا بالنا فاش نخرجوا من هذا الكونفينمون كلشي يدير لي ماسك و on n'est pas protégé à 100% et on veut pas deuxième vague اللي جايه ولا ما جاياش. المهم هادشي اللي قال الطبيب. المهم نردوا بالنا راسنا ونعيشوا زين اتيتود. انا اليوم عندي بزاف ما يدار ما غاديش نسالي بزاف. توحشتكم بزاف حبايبي المغاربه وحبيباتي المغربيات وجيت ندير لكم كوكو. بون جورني بيزو تشاو.